صباح النور البنات، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. كما كتشوفوا اخواتي بديت معكم فيديو ديالي من الصباح، وهنا البنات راني حطيت الفطور ديالي، وكما كتشوفوا البنات باش غادي نفطر عمرت براد ديال اتاي وتما راني مسخنه الخبز وخليته مغطي باش يبقى سخون صافي، وزيت العود وشويه امن وشويه ديال العسل. وهنا اخواتي كما كتشوفوا من بعد ما فطرت وسالي دابا دزت الكوزينه. غنطرف الكوزينه ديالي كما كتشوفوا راه مرونه كامله. دس اول حاجه غادي نستف هاد الحلوه، نخوي الصبيرات صافي. غندير كون نجمع الحلوه كامله في هاد الصبيره كبيره صافي باش ما نبقاش نخلي الدنيا كاع يعني الثلاجه شاده ليا الصبيرات كاملين. داكشي علاش غادي نحاول دابا نخوي هاد الصبيرات من الحلوه كما كتشوفوا، وصافي نجمع الحلوه كامله في صبيره وحده ونديرها في الثلاجه. المهم البنات ان شاء الله اليوم غنشارك معكم الروتين ديالي ديال هاد النهار، ونتمنى يعجبكم. المهم بقاو معايا حتى الاخر. صافي نجمع حتى هذه ديال الصابلي، نجمعها كامله، نجمع كلشي نديرو هنايا. راكم عارفين البنات ملي كتكون الثلاجه صغيره راه ما كتهش لك كلشي. داكشي علاش نحاول نستغل المسافه ونجمع كلشي الحلوه كامله في صبيره وحده باش ما تبقاش شاده ليا مسافه كبيره في الثلاجه، وفي بلاصه الصبيرات نقدر ندير حوايج اخرين. البنات هاد الصابلي راه شاركته معاكم، غنخليه لكم نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، اللي بغى تدخل ليه دخل مرحبا. المهم الصابلي راه كيجي زوين، واحد المذاق البنات اللي زوين بزاف. كما كتشوفوا اخواتي جمعت كلشي في صبيره وحده. ها هي الصبيره راه كبيره تبارك الله، راه كتهز بزاف، داكشي علاش. ودابا غادي ندوز نطرف الكوزينه كامله، وها نتوما معايا. وهنا اخواتي دزت نجمع واحد شي بيضات بلديين جبتهم معايا من البلاد، غنجمعهم حتى هما نديرهم في الشبيكه. المهم راه طيبنا منهم ما بقاوش بزاف صافي نديرهم حتى هما في الثلاجه. وهنا اخواتي دزت دابا باش نطرف الكوزينه ديالي ونرد كل حاجه لبلاصتها، ونغسل المعينات اللي باقيين عندي حتى هما باقيين بلا غسيل، خصني نغسلهم وصافي. وهنا غادي نخليكم مع شويه ديال الموسيقى، وها نتوما معايا البنات.
وهنا البنات راني غسلت المعينات ديالي ومسحت لافابو ودزت هنايا باش نمسح ندوز واحد المسحه على المونينيكس ديالي. كما كتشوفوا هاد المونينيكس البنات كتطبع دغيا ودغيا كدير طباعي وكتبان لك دغيا كتبان لك تلمعات. داكشي علاش غادي نمسحها معاكم. كما كتشوفوا اخواتي خديت واحد المنديل اللي هو ناشف ومسحتها مزيان، حاولت نمسح الجوانب ديالها كاملين ومسحتها مزيان. وغادي ناخذ واحد هاد البابي كويزين البنات وغادي ندير فيه واحد شويه ديال الخل وغادي نمسح المونينيكس ديالي باش تبقى تعطي هذيك اللمعان. وهانتوما البنات كما كتشوفوا خديت هنايا كما قلت لكم الورق ودرت فيه واحد شويه ديال الخل وغادي نبقى بحال ما هكا نمسح فيها مزيان حتى تعطينا داك اللمعان اللي بغيت، وتحيد من هذاك الطبيع ديال الزيوت وديال المطبخ وداكشي. البنات راكم عارفين مع الكوزينه والطياب وداكشي كلشي كيتلمع. كما كتشوفوا اخواتي كيفاش ولات كتلمع. حاولت نمسحها كامله، يعني مسحت الجوانب ديالها كاملين باش هكا تنقى ويعني ما تبقاش تبان لك مطبعه في الكوزينه. حاولت نمسح حتى الكاس ديالها، دوزت عليه حتى واحد المسيحه صافي وغادي نرد كل حاجه لبلاصتها. وهنا البنات دز كما كتشوفوا خديت حتى هاد الميكرو تا هو غادي نمسحو مزيان ونقيه. كما كتشوفوا راكم عارفين البنات راه ملي كتبداو تسخنوا فيه الخبز يعني كيترون. داكشي علاش دابا غادي ندوز نغسل ليه هذاك اللاطه ديالو والبنات وغادي ندوز عليه حتى هو واحد الشيفونه ناشفه صافي ونحاول نسوسو. كما كتشوفوا البنات غادي نحاول هذيك اللاطه ديالو التحتانيه راها كتحل، يعني غادي نسوس داك الخبز كامل، يعني داك التفرتيت ديال الخبز اللي كيبقى في الفران حتى هو البنات غادي نسوسو وصافي وغادي نمسحوه حتى هو مزيان ونقيه ونرد كل حاجه لبلاصتها.
وهنا اخواتي كما كتشوفون بعد ما غسلت الماعن وساليت دزت وجمعت طرفت الكوزينه ديالي. دزت دابا غادي نعجن واحد الخمارات، نعجن واحد البطبوطات نحيدهم عليا حيت خاصني الخبز وما فيا ليه عجن خبز ديال الدار. داكشي علاش قلت نعجنها بطبوطات. نعجنهم ونخليهم يتراجعوا وندوز نشوف شنو غادي ندير باني غدايا ونشوف شنو غادي ندير. وهنا راني مسحت سطح العمل مزيان. دابا غادي ندلك العجين ديالي، ندلك العجينه ديالي مزيان فوق سطح العمل. صافي نخلي العجينه ديالي ترتاح. من بعد ما تدلك نخليها ترتاح وندوز نوجد معاكم الغديوه وها نتوما معايا. بالنسبه للعجينه البنات راه درت فيها شويه ديال الملحه وشويه ديال السكر وشويه ديال الخميره. السكر البنات غير باش يحمروا ليا في المقله، باش البطبوط يتحمر كامل. صافي هنا العجينه ديالي دلكتها مزيان ودابا غندوز باش نخليها ترتاح وها نتوما معايا. غادي ندير لها واحد شويه ديال الزيت غير مقايضه بحال هكا صافي ونخليها ترتاح. وندوز دابا نشوف شنو غنوجد الغدا وها نتوما معايا. وهنا البنات جبت الخضره ديالي كما كتشوفوا. غادي ندير واحد الطويجين اللي كيجي زوين البنات بالبطاطا مسلوقه والبصله مقطعه صغيره مع البيض كيجي فن البنات في الطاجين. وغادي ندير وغادي نرافقو بشويه ديال الزعلوك وها نتوما معايا البنات. اول حاجه البنات نقي الخضره ديالي. كثرت عليكم ها نتوما معايا البنات، ها نتوما معايا البنات. صافي نقي الخضره ديالي كامله ونقطع البطاطا ديالي مكعبات صغيره ونديرها تسلق. صافي ومنين نديرها تسلق البنات نقطع البصله ديالي كذلك وندير معها التوابل ونخليها تشحر مزيان في الطاجين. على ما تسلقت البطاطا ونضيفها ليها ونضيف البطاطا على البصله. وهنا البنات راني غسلت الخضره ديالي كامله غسلتها ودزت دابا باش نشعل البوطه على الدنجال باش يتشوى هو هاد الفلفله. عاد غادي ندوز باش نقطع معكم البطاطا.
كتشوفوا اخواتنا قطعوا البطاطا مربعات صغيره. وهاد الطاجين البنات صدقوني راه كيجي بنين وزوين بزاف، ونتمنىكم تجربوه. المهم هانتوما غتشوفوا الطريقه ونتمنى اللي عجبتكم تجربوها. وكتبقى شي حاجه اقتصاديه وشي حاجه يعني دغيا سريعه التحضير. غنجيب واحد الكاسرونه البنات فين غادي نديرها تسلق. نزيد عليها الماء، نشللها ونزيد عليها الماء وندير فيها الملحه ونديرها تسلق. كما قلت لكم البنات نضيف لها واحد شويه ديال الملحه باش تسلق معها. نقص الملحه حتى ودابا نقطع البصله ديالي مكعبات صغيره. انا جبت هاد الاله البنات نقرط فيها كتسهل عليا وكتقطع ليا يعني البسطه شرائح رقيقه احسن من الموس. نحاول نكذب بعد هاد الفنجان ديالي باش ما يتشوى كامل وما يتحركش ليا. هانتوما البنات كتشوفوا البصله كيفاش تقطعات رقيقه بزاف. دابا غادي نجيب الطاجين ديالي وغنضيفها فيه. ودابا غادي ندير التوابل فيها على ما تسلقت لي البطاطا وهانتوما معايا. هنا البنات غادي ندير شويه ديال الربيع، شويه غنضيف واحد شويه ديال الكمون، واحد شويه ديال الملحه، واحد شويه ديال السكنجبير، كذلك البزار، كذلك الخرقوم البلدي، واحد شويه ديال الزيت البلديه، وغادي ندير دابا نشعل على الطاجين ديالي نديرو يتشحر على ما حطيت ليا البصله وتسلقت البطاطا. وغادي نضيف البطاطا ديالي وهانتوما معايا. نقلب اول حاجه الفنجان غادي يتحرك.
الطاجين ديالي ونشوف البطاطا ديالي واش تسلطات. باقي شويه. خواتي كما كتشوفوا البطاطا ديالي تسلقات، هي باقا سخونه، غادي نصفيها. صافي وغادي نضيفها في الطاجين ديالي بحال ما هكا. صافي نحاول نحركها شويه هي وهذيك البصله حتى هي راه تشحرات البنات وغطات مزيان. غادي نخلي الطاجين ديالي يطيب على خاطرو، من يطيب مزيان عاد ديك الساعه نضيف البيض. وهنا البنات هاد الفنجان ديالي ها هو تا هو باقي كيتشوى. صافي غادي نخليه كيتشوى وغادي ندوز باش نقرد باش نقرص البطبوط ديالي. دابا باش نقرص البطبوط ديالي كما قلت لكم، ها هو خمر. نسرح القراص صافي ونقرص عادي البطبوط. نحاول البنات نديرو كبير شويه باش ما يشدش ليا الوقت. تنحيد هذه نديرها هنا ونحلها هنا باش تخلي لي المسافه فين نقرص. دابا البنات غنلول بالبطبوط ديالي صافي ونقرصو بواحد شويه ديال السميده، شويه ديال الفينو عفوا. غديوه البنات ساهله ماهله وسريعه البنات، دغيا تستغلوا الوقت ديالكم يعني الوقت ما يضيعش ليكم. غادي نخلي العجين ديالي يرتاح شويه عاد ندوز نقرص. هنا البنات كما كتشوفوا ها الفنجان ديالي تشوى هو الفلفله. غادي نديرو دابا فواحد البلاصتيكه ونخليه حتى يبرد باش دغيا نقيه وغنطفي البوطه. والطاجين ديالي ها هو باقي كيطيب. دابا غندوز باش نقرص البطبوط ديالي.
المهم نكمل تقراص ونرجع معاكم. ها نتوما البنات، ها البطبوط ديالي قرصو خليته يخمر كما كتشوفوا. غندوز دابا باش نوجد معاكم الزعلوك اللي غادي ندير. الزعلوك عادي البنات وديجا مشاركاه معاكم في القناه. غادي نبدا البنات نقي الدنجال ديالي. ها هو هانتوما البنات، هما عند غير تجمعوا. المهم نقي الدنجال ديالي وندوز السلمون نغسلهم ونخوي الشبكه صافي. يبقى ليا غير البطبوط نطيبو صافي. ديما البنات حاولوا ديروا ايد هكا وايد هكا، ما تحاولوش يعني حتى تسالوا من الحاجه عاد ندوزو حاجه اخرى. لا، نديرها نقضي حاجه ونخليها وندوز نقضي حاجه اخرى. راه كاينين البنات اللي كيعجنوا ويبقاو يتسناو حتى تخمر لهم العجينه وتسالي عاد يدوزو يقضوا حاجه اخرى. لا، خلوها تراجع ودوزو قضوا حاجه اخرى عاد رجعوا ليها. المهم نكمل ونرجع معكم. صافي البنات، نحاول دابا نقطع الدنجال ديالي، نقطعو مزيان بالموس. بحال ما هكا نقطعو كامل ونعسو مزيان بالفورشي صافي. نديرو في الكاسرونه ديالي وندير عليه التوابل، ندير عليه واحد شويه ديال الزيت البلديه، شويه ديال الكمون والثومه كذلك صافي. ونشعل عليه البوطه وها الزعلوك ديالي غيكون وجد. المهم بحال ما هكا البنات، نحاول نمعسو هنايا في القراده مزيان بالفورشي. والفلفله ديالي حتى هي راني قطعتها معاه. كما قلت لكم البنات، ندير واحد شويه ديال التوابل، شويه ديال البزار، شويه ديال الخرقوم، الكمون ضروري، الثومه حتى هي ضروريه صافي. نشعل عليه البوطه. واحد شويه ديال الملحه، شويه ديال الكمون، شويه ديال القزبر مطحون، الزيت البلديه، وكذلك البنات غادي ندير فيه الثومه. حرقني الطاجين في يدي صافي. شعلت عليه البوطه على ما طاب ونرجع معكم. الطاجين ديالي البنات ها هو كيطيب. زدت عليه واحد شويه ديال الكفته اللي لقيتها عندي باقه في المجمد زدت ضفت واحد شويه ديال الكفته صافي. وهز الزعلوك ديالي ها هو كيطيب.
ويبقى لي البطبوط نطيبو، وخليكم معايا حتى الاخير. هنا البنات كما كتشوفوا البطبوط ديالي راه خمر، بديت كنطيب فيه. انا طيبت هنا جوجات، شوفوا كيف كيجي البنات، كيجي على مزويناتو وصافي. والطاجين ديالي البنات ها هو حتى هو طاب. دابا غادي نهرس عليه غير البيض. المهم ها هو نهرس عليه البيض. كما كتشوفوا اخواتي هرست هنا واحد جوج بيضات، غادي نطربهم. صافي غادي نضيفهم على الطاجين ديالي ونسد على الطاجين حتى يطيب على ما طاب ليا البيض. كما كتشوفوا على ما طاب البيض صافي نحيد البطبوطه ديالي. كما كتشوفوها هي طابت. ومني نحط الغداء ان شاء الله نشارككم معاكم. غادي نضيف هنا البنات واحد شويه ديال القزبر والمعدنوس، كيعطي واحد المنيضر زوين في الطاجين. وهذا الزعلوك ديالي حتى هو البنات ها هو طاب. البنات كما كتشوفوا قطعت واحد البنانه وشويه ديال الرمان وصافي. غنصاوب واحد الفروي نرافقو مع الغدا ديالي. وهانتوما البنات صافي فروي عادي البنات. وغادي ندير معاه واحد الياغورت اللي عندكم البنات في الديسير ديروا. المهم البنات انا عندي البنان والرمان هو اللي كاين، هو اللي درتو دابا. واللي عندكم يعني فرويره معروف الديسير كاع اللي عندكم ديروه. صافي نجيب واحد جوج زلافات بحال ما هكا. ودابا غنوجد الطوايبله ديالي وخليكم معايا. دابا غادي نمشي نحط هادشي فوق الطابله ديالي. نوجد المائده ديالي ديال الغدا. وهانتوما معايا. يلا هو البنات معايا كما كتشوفوا ها البطبوط ديالي كيف كيجي. دابا غنمشي نحطو فوق الطابله. كما كتشوفوا اخواتي ها هو الطاجين ديالي وجد، والطابله ديالي ها هي حطيتها كما كتشوفوا. صافي هذا هو البطبوط ديالي اللي وجدت. وهنايا داك الزعلوك اللي وجدت معاكم حتى هو حطيته في الطبسيل. وها الطويجين ديالي كيف كيجي. صافي ورافقت الغدا ديالي بشويه ديال الزيتون هذا اللي رقدت معاكم، وهذاك الزيتون الخضر شويه ديال الحار. وهنا داك الفروه اللي صوت بالرمان والبنان. صافي ونتمنى غدا يكون عجبكم وهذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش البنات ديروا لايك وديروا ابوني. وبسلام عليكم البنات حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.